السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو السؤال أن السائل شرى سيارة أوتوماتيك، اللي هي سيارة أوتوماتيك شراها، وقت اللي شراها من اللي شراها فيها الصوت هذايا، لكن صاحب الوكالة أو اللي بياع السيارات يعني أخبر قال يعني حاجة عادية ما تخافش منها، أو ما فهموش عليها أو غشها، أو يعني هذا حاجة من الأمور هذه. هو الصوت موجود تو في علبة السرعة، علبة السرعة هي أوتوماتيك، لأني أنا طلبت منه حاجات اللي هي يعملها باش نعرف الصوت في علبة السرعة ولا لا. طلبت منه إنه يحط الفيتاس في الدي، يحط الجير هذا في الحرف الدي أو أي حرف أو الآر، المهم البي والان لا، لان الصوت يقعد زي ما هو. طبعا علاش لما يحط الفيتاس او الجير في الدي ولا ار يسكت الصوت؟ لان علبة السرعة توقف عند الدوران، لان علبة السرعة هذه تقف عند الدوران، ما عادش تمشي وقت يكون محطوط هو على البي او الان. هذوما الاثنين العلبة السرعة تدور عادية. الآن البي تبدأ واقفة، الكونفرتسور يبدأ واقف، الآن تدور عادية علبة السرعة. فهو الصوت هذا عندهم داخل علبة السرعة، يقدر يكون في كل الجزئيات متاعها، يقدر يكون في الهرمونات، يقدر يكون في المضخة متاع الزيت متاعها، يقدر يكون في البطيخة، يقولوا هم في الكونفرتسور نقولوا احنا، يعني موجود في جزء من أجزاء علبة السرعة. وعلبة السرعة هي قد غيرها، يعني قد غيرها غالية ومكلفة. يعني شوف الأجزاء هذه، بعض الأجزاء متاع علبة السرعة اللي هي مفكوكة قدامنا، فيها ديسكوات، فيها مضخة، فيها هذه خريطة، فيها بطيخة، فيها كلها يعني اللي هو الكونفرتسور، فيها عدة أشياء تصليحها مكلف جدا، وشرائها من المستعمل زاد فيها يعني ريسك، يعني فيها يعني الضمان متاعه قليل. انا بيدي نفسي نبيع في علب السرعه ونبيع في المحركات، لكن علبه السرعه بالذات اوتوماتيكا ما نبيعهاش وما ندخلش فيها. ليش؟ لان ما تعرفها الا بعد ما تركب، وعلى الاقل يمشي بها صاحبها 10,000 كيلومتر باش يعرفها، لان ما تبانش في وقتها. ولهذا يعني شرائها فيه يعني فيه مخاطرة في عملية تنجح أو ما تنجحش، لأن حتى شرائها يعني يكون مكلف. بهنفس ننصح السائل إنه هو يعني إذا كان علبة السرعة، إذا كان السيارة هذه يستعمل فيها داخل المدينة، يصبر عليها، ما يخافش منها، يصبر عليها، يمشي بها عادي. لأن أما يفكر إنه هو لازم باش يغير علبة السرعة، يعني يدور على مهلة في علبة سرعة أخرى باش يغيرها، ما يصلحش، ننصحه ما يصلحش يعني. إنما الحين باش يشتري علبة سرعة ويغيرها، يمشي بها عادي، ما فيش حتى مشكلة، ما يخافش منها. ليش؟ لأن هي نفسها باش تتغير، لأنها هي بها نفسها باش تتغير، مش يرميها كلها، ماهيش يعني كلها يعني حتى ولو خربت، يعني اولا ما فيهاش خطر على السائق، حتى كي تخرب توقف مره واحده، ما عادش تمشي، يجيب لها رافعه هذيك الركاج ويرفعها للورشه، يعني يقدر يستعملها، وممكن تمشي معها حتى سنه او سنتين
وما يتاثرش الصوت، تقعد زي ما هو وما توقفش. وممكن توقف في خلال شهر او اسبوع، أو هو الاستعمال وهو الحاله بتاع علبه السرعه. اذا كان يستعملها داخل المدينه ما يخافش منها، يمشي بها. اما اذا كان مش يسافر بها لا، يسافر بها هنا فيه مخاطره، يعني ممكن توقف فيه في مكان بعيد ولا حاجه، ما يعني يقعد ملوح في ثنية أو في الطريق يعني. ما إذا كان فما إمكانية هو باش يرجعها للوكالة ويتفاهم معاهم يغيروا له علبة السرعة، حتى ولو يتقاسموا حق علبة السرعة، أو يرجعها له يقول له لا أنت غشيتني وكذا. يعني إذا كان هذا معمول به عندهم في البلاد اللي هي موجود فيها السيارة، كان هو يكون ولد حلال وكذا، ممكن يعترف لها ويقول لها يعني نغيرها لك ونتعاونوا على علبة السرعة مثلا، نصلحوها مع بعضنا يعني نص بالنص. وإذا كان ما قال لا ربي يخلف، هي يغير علبة السرعة وكون ما فيش حتى مشكلة. أما ما في تغيير علبة السرعة يلزمك ضمان على الأقل 10,000 كيلو، يعني حتى ولو يعني خاطر ما تبينش علبة السرعة، ما تبينش في يوم ولا اثنين ولا أسبوع، ساعات بعد شهرين ثلاثة توقف. هذه علبة السرعة أوتوماتيك. بالنسبة للأوتوماتيك العادية تبين من أول يوم، زي ما قلت تستعمل يعني في وسط المدينة عادي ما فيش حتى مشكلة. يعني لين حتى تجهز يعني حق علبة السرعة باش تكون حاضرة لدفع حق علبة السرعة، وفي نفس الوقت تستعملها هي عادي ما فيش حتى مشكلة. يعني لأن داخل المدينة حتى ولو وقفت بيك في داخل المدينة، الرافعة تجيك ترفعك على طول للورشة وما فيش حتى إشكالية، وهي نفسها ما فيهاش خطر على السائق، يعني عادي تقدر تستعملها. وإن شاء الله يعني تمشي معاها مدة باهية لبس عليها، يعني تمشي مدة بها كبيرة، ولا ربي إن شاء الله يهدي صاحب الوكالة ويغير علبة السرعة أو يتقاسموها على اثنين، يعني ما بيناتهم نص بالنص حقها. وربي إن شاء الله يخلف، وربي يهدينا على بعضنا إن شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.